مرحبا بك في أكلة جديدة. أكلتنا اليوم هي كعبة كيك بالبرتقال. نبدأ بالمكونات. عندنا هنا حر عظام وكاس سكر، 3 كعبات برتقال بشرناهم القشرة متاعهم، كاس عصير برتقال، كاس زيت زيتونة، باكو خميرة قطو، باكو سكر فانيليا، ما ننسوش مغرفة خل باش تنحي ريحة العظام، والفارينة حسب العجينة متاعنا، حسب الخليط متاعنا. عندنا هنا باكو شطر كاس سكر وكاس عصير برتقال باش نعملو بيهم sirop نشربو بيه كعبة البرتقال القطو، وهذا شطر كاس لوز مرحي باش نزينو بيه. نبدو نخلطو. ما نعاونك. ما يعاون، صب مساج، ها صب سكر فانيليا. صحيح، صب برتقال بشوي. صحيح، صب الزيت. حطينا الفرن متاعنا يسخن على 180 درجة. اعطيني خميرة نص. نستغلوا فصل الشتاء على البرتقال، الدنيا باردة، فيتامين سي، صحة ومنفعة. القوام تاعها شطر نخلطو بيه توا وشطر نزينو بيه من بعد. خلطو يدخل بعض. بسم الله. نزو نحطوها في الفور طيب ومن بعد نتقابل. هذه كعبتنا نتاع الكيك طابت. هذايا والسكر sirop طيبناه وبرد، تشربوها جت ريحتها فاوح صحية، جربوها ما تندموش. لوز، الزيتونة، برتقال، كل شيء فيها صحي. زينوها باللوز. ريحتها تشرح. هذا بريجات برتقال زينو بيهم. شو محلاها جد، ريحتها مبنها. وهذه وصفتنا كملت، وإن شاء الله نتلاقوا في وصفة جديدة، وما تنسوش الاشتراك وال j'aime، وإلى اللقاء في أكلة جديدة.